السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفوا الصفحة رقم 10 من الكتاب المدرسي لوغ دو فرونسي للسنة الأولى إعدادي. عندنا ان تكست العنوان ديالو ان نون دو ميتيزم، سنة من الصمت. نقراو لو تكست ديالنا ابري نشرحوه. Un étudiant américain de 18 ans a entamé jeudi dernier dans le New Jersey une période de 12 mois de mutisme total pour tenir son pari d'un an de silence. Brett Banff, qui avait multiplié les interviews aux médias américains depuis l'annonce de sa tentative, ne s'exprime plus que par gestes, emails ou phrases griffonnées sur un tableau. Il explique sur son site internet, هذا هو le site ديالو www.notspeaking.com, que son but est, dans une société trop bavarde, d'observer la société et d'écouter les gens parler. Le compte à rebours qui égrenait les jours, les heures et les minutes affichées. Le silence de Brett commence dans. Désormais, il affiche « Je suis actuellement silencieux ». Le jeune homme va tenir un journal quotidien sur son site web et a déjà reçu plusieurs centaines d'emails. قلنا un an de mutisme هي سنة من الصمت. Un étudiant américain, واحد الطالب أمريكي de 18 ans عنده 18 سنة a entamé jeudi dernier، يعني خاض ولا دخل في واحد المغامرة ولا في واحد التجربة dans le New Jersey. هذا الطالب هذا يعني كيسكن في نيو جيرسي الولاية الأمريكية. une période de 12 mois de mutisme total، يعني دخل ولا خاض واحد الفترة ديال 12 شهر، يعني سنة de mutisme total ديال الصمت يعني الكلي. pour tenir son pari d'un an de silence، يعني باش يكسب الرهان ديالو ديال سنة من الصمت، من le silence. Brett Banff هذا سميتو هاد l'étudiant هذا سميتو Brett Banff qui avait multiplié les interviews aux médias américains، يعني اللي دار لقاءات، يعني لقاءات صحفية متعددة مع وسائل الإعلام الأمريكية depuis l'annonce، يعني منذ الإعلان عن المحاولة ديال هذا الصمت هذا. ne s'exprime plus que par geste، يعني ما كيتواصل غير بلي جيست، بالحركات، بلي زيمايل، يعني الا رسل له شي واحد شي ايميل كيرد عليه، او فراز غريفوني سور ان تابلو، ولا جمل مكتوبه يعني رابيدمون، شي حاجه غريفوني يعني بحال غير هكا غير مخربشه، يعني ما مكتوباش افيك سوان. او فراز غريفوني سور ان تابلو، يعني فواحد كتكون عنده واحد لاغدواز، واحد لو طابلو صغيور، الا ما فهموش بلي جيست كيكتب لهم في داك لو طابلو. Il exprime sur son site internet، il explique plutôt يعني كيشرح في داك الموقع ديالو اللي عنده في الانترنت، هذا هو الموقع ديالو. que son but يعني كيشرح بان الهدف ديالو من هاد لا طونطاتيف، من هاد المحاولة اللي باغي يدير ديال لو ميتيزم، اي dans une société trop bavarde، يعني بالحكم ديالنا، الحكم ديالو بانه كيتواجد في واحد المجتمع trop bavarde، يعني ترتار فيه الهضره بزاف، الناس كيهضروا بزاف. لو بوت ديالو هو دوبسيرفي، باش علاش قرر انه يسكت، باش يلاحظ لا سوسيتي اي ديكوتي لي جون بارلي، ويسمع الناس كيفاش كتهضر وكيفاش كتتواصل وتتكلم. لو كونت ا روبور هو العد العكسي، يعني كنبداو نحسبوا يعني من بحال دابا من 10 وحنا هابطين 10 9 8 7، هذا هو لو كونت ا روبور. qui égrenait les jours يعني اللي كيدوزو فيه les jours، الايام، les heures et les minutes affichées، يعني هاد لو كونت ا روبور اللي كيدوزو فيه الايام وداكشي كيعلن بان لو سيلونس دو بريت كومونس دون، بان الصمت ولا السكوت ديال بريت غادي يبدا دون، يعني كيكونوا يعني مكتوبه فيه شحال باقي له باش غادي يسكت. désormais il affiche
يعني من هنا فصاعدا كي افيشي كيعلن بانه je suis actuellement silencieux يعني انا حاليا صامت. le jeune homme يعني داك الشاب va tenir un journal quotidien يعني غادي تاخد واحد الجريده يوميه sur son site web يعني في الموقع ديالو الالكتروني et a déjà reçu يعني اللي ديجا هو راه استقبل فيه يعني المئات من الايميلات. داكوغ اللي كيبغي يتواصل معاه ولا شي حاجه داير واحد لو جورنال كوتيديان في لو سيت ديالو تما كيتواصل مع الناس اللي بغاو يهضروا معاه مع لي جون معاه. داكوغ صافي هذا هو لو تكست ديالنا. ندوزو دابا لي كيسيون. واصلا هاد لو تكست هذا ها هو منين ماخوذ لا ريفيرونس ديالو دابري ليبراسيون. ليبراسيون هو سميه ديال واحد لو جورنال فرونسي سميتو ليبراسيون. ماردي هادي لا دات ماردي 5 سبتمبر 2000. داكوغ ندوزو دابا لي كيسيون ديالنا. جو كومبرون قالك دو اي تيري سو تكست يعني منين ماخوذ هاد لو تكست. قلنا هذيك يعني لا ريفيرونس اللي كاينه في الاخر. سو تكست اي تيري دو جورنال ليبراسيون يعني ماخوذ من الجريده ديال لا ليبراسيون داتي ماردي يعني لا دات ديالها ماردي 5 سبتمبر 2000. observe l'illustration. L'illustration هي هذه. Quel rapport peux-tu établir entre le geste du personnage et le titre du texte. يعني شنو هو يعني العلاقه اللي يمكن تربط ما بين هاد لو جيست هاد الالستراسيون و لو تيتر دو تكست اللي هو ان نون دو ميتيزم. يعني شنو العلاقه ما بين الصوره والعنوان. هنايا كما كنشوفوا هاد الاشاره اللي كيدير لنا هاد لو جونوم هذا هو يعني بحال كيقولنا سكتو سي اون انفيتاسيون او سيلونس يعني غادي يسكت وها هو باش غادي يتواصل قلنا باغ ايميل ولا باغ يعني لي فراز غريفوني ولا يكتب لك هكا سور اون فوي ولا صافي. اي ان نون دو ميتيزم يعني والعنوان اللي هو ان نون دو ميتيزم. العلاقه هو بان هاد لو جيست اللي كيدير لنا هاد لو جونوم هذا سي اون انفيتاسيون او سيلونس يعني دعوه الى السكوت والهدوء والصمت. il illustre le mot mutisme يعني كيشرح لنا ولا كيزيد كيثبت لنا المعنى كيبين المعنى ديال لو ميتيزم هو يعني داك لو جيست اللي داير ديال لو سيلونس كي ديزين لاتيتود اللي كتدل على السلوك ديال كيلكان ديال شي واحد كيغيست سيلونسيو يعني شي واحد اللي غادي يبقى يعني صامت. quel est l'événement rapporté dans ce texte يعني شنو هو الحدث اللي عندنا هنايا في هذا النص في هذا التكست هذا. علاش كيهضر النص؟ قلنا واحد الحدث كي انسوليت يعني واحد انسوليت يعني شي حاجه اللي يعني غير عاديه غير اعتياديه كديباس لوردينير شي حاجه اللي كدوز يعني المعتاد اللي متعودين عليه الاحداث العاديه. انسوليت يعني شي حاجه كتكون يعني غير اعتياديه وغير متوقعه بحال هكا. il s'agit يعني شنو هو ليفينمون اللي عندنا في لو تكست. il s'agit d'un événement insolite يعني واحد الحدث غير عادي اللي هو un étudiant américain واحد طالب امريكي qui a décidé de ne plus parler pendant un an. واحد الطالب اللي قرر باش ما يهضرش كاع لمده سنه. où l'événement rapporté a-t-il eu lieu فين الحدث رابورتي جايه من لو رابور يعني الحدث يعني بحال هاد الحدث اللي داروا عليه تقرير وداكشي وداروا لنا في ان جورنال ا eu lieu يعني فين كتدور الاحداث ديال هاد الحدث هذا. قلنا في نيو جيرسي. l'événement rapporté a eu lieu dans le New Jersey aux États-Unis في الولايات المتحدة الأمريكية. quel est le but poursuivi par le personnage يعني شنو هو الهدف المنشود ولا المتوخى اللي كان كيتوخى واللي من خلاله دار هذا يعني هاد التحدي هذا الطالب هذا شنو هو الهدف ديالو مور هاد لو ميتيزم اللي دار. راه عندنا تما في لو تكست le but poursuivi par le personnage est d'observer la société يعني باش يبغى غير باش يسكت باش يلاحظ المجتمع ديالو et d'écouter les gens parler ويسمع الناس كتهضر. question numéro 4. pour quelle raison a-t-il conçu ce projet
يعني شنو هو السبب اللي خلاه باش يدير هاد المشروع هذا، نقدروا نسميوه مشروع. الجواب هو Elle a conçu ce projet parce qu'il trouve la société est trop bavarde. يعني لقى بأن المجتمع يعني ترتار فيه، يعني صداع بزاف، الناس غير كتهضر وكثر ما كتسمع. Et il veut redonner وبغى يعطي للناس aux gens le goût du silence et du mutisme. يعني بغى يحسسهم ولا يعطيهم ديك المعنى ولا ديك المعنى ديال الهدوء وديال الصمت اللي هما deux facteurs essentiels. يعني le silence et le mutisme sont deux facteurs essentiels à la réflexion. يعني باش الواحد يجلس ويتأمل ويركز شنو غادي يدير فهذا، يعني خصو le silence. D'accord? Par quel moyen Brett communique-t-il avec le monde extérieur? يعني شنو هما الوسائل اللي كيتواصل بها بغيت مع العالم الخارجي؟ قلنا بأنه ما كيهضرش، دونك شنو غادي يدير؟ هيا Brett communique avec le monde extérieur par les gestes، ياك قلنا بالحركات، les emails ou phrases griffonnées sur un tableau ولا بجمل مكتوبة في شي طابلو. Son entreprise a-t-elle eu du succès؟ يعني هاد التجربة ولا هاد المشروع ديالو اللي خاض فيه وداكشي واش نجح له؟ قلنا l'entreprise ديالو نجحات له. Son entreprise a eu du succès comme le montre. شنو هو السؤال ديال qu'est-ce qui le montre؟ هو اللي كيدل عليه هو بأنه ديجا يعني قبل عاد غيبدا il est déjà reçu les centaines d'emails. D'accord? Comme le montrent les centaines d'emails qu'il a reçus. هذا هو اللي كيدلنا بأن l'entreprise ديالو نجحات. ندوزو دابا نكملوا نشوفوا شنو عندنا هنايا في je retiens. Le fait divers est un fait réel. يعني واحد الحدث le fait divers هو واحد الحدث اللي كيكون واقعي يعني حقيقي. Relaté dans un journal يعني كيكون محكي ولا وارد في واحد لو جورنال. Les faits divers غالبا كنلقاوهم في لي جورنال في الجرائد. Il fait l'objet d'un article assez court يعني وكيكون sous forme ديال واحد كما كنقولوا له واحد l'article واحد المقال يعني assez court يعني قصير يعني فيه ما قل ودل غير داكشي المهم. Il rapporte un incident émouvant يعني كيحكي لنا واحد الحادث اللي مؤثر ou des faits insolites ولا شي احداث اللي قلنا غير عاديه غير اعتياديه c'est-à-dire qui sortent de l'ordinaire يعني كيخرج على المألوف هي insolite كتكون شي حدث يعني غير عادي. Il commence كما كنشوفوا هنايا بحال هذا لو تكست ديالنا هذا يعني شي حاجه غير عاديه بان شي واحد انه يقرر انه يسكت لمده سنه كامله شي حاجه انسوليت ما يديرهاش اي واحد. Il commence par un titre qui attire l'attention يعني هاد l'article هذا في هذا الجورنال كيكون عنده واحد لو تيتر اتيرون يعني مثير يعني باش غير كتشوف ديك من خلال العنوان صافي كتدخل تقرا l'article يعني عنده واحد العنوان يعني مثير. Il va à l'essentiel يعني كيمشي ديريكتومون للمهم يعني الأحداث المهمة. Et répond aux questions وكيجاوب على هاد الأسئلة ديال كي شكون كوا يعني شنو ماذا quand الزمان والمكان ou comment pourquoi يعني circonstances pourquoi avec quelles conséquences شنو هما العواقب ديال هاد يعني هاد l'événement اللي وقع هذا. Le passé composé est le temps le plus utilisé dans le fait divers يعني الماضي المركب يعني passé composé الماضي هو داك الزمن الأكثر استعمالا باش كان في هاد لي في ديفير باش كنبقاو نحكيو على كنعاودوا شي حاجه بحال هكا كنستعملوا لو باسي كومبوزي. تفهمنا صافي هادشي اللي كاين في اليوم في هاد الحصه هادي. جابروفوندي هنايا الا قدرتي يعني تلقى دي جورنو تاخذ دي جورنو وتقلب دي في ديفير وتقارن بيناتهم اي كومبار لور تيتر وتقارن ما بين العناوين ديالهم ما بين لي فورم فيربال ديالهم لا لونغور يعني الطول شكون اللي طويل شكون اللي قصير حيت قلنا كيكونوا غالبا في دي زارتيكل اسي كور.
compare les premières phrases de ces faits divers يعني غادي تقارن الجمل الأولى من كل fait divers لقيتيه quelle information donne-t-elle au lecteur شنو هما المعلومات اللي كيعطيو للقارئ تفهمنا صافي mes chers élèves à la prochaine séance إن شاء الله